السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في الفيديو الجديد، فيديو الخاص بالميكرو إيكونومي ديال السيمستر 2، الدرس ديال لي كو دو برودكسيون إي لا فونكسيون دو لوفر اللي كاين في البرودكسيون إي لوفر. هذا الإكزرسيس رقم 3 بالنسبة للميكرو إيكونومي ديال اس 2. هذا الإكزرسيس رقم 3 نشوفو إن شاء الله فيه لي كو دو برودكسيون إي لا فونكسيون دو لوفر. هاد التمرين هذا سوا لا فونكسيون دو كو توتال، هي لا كونتيتي كتساوي 4 كي أس 2 ناقص 2 كي زائد 10. دونك كيستيو رقم 1 مطلوب منا أن نحسبو هذاك الديفيرون كو، يعني نحسبو الكو فيكس، نحسبو الكو فاريابل، نحسبو لو كو موين، نحسبو le coût variable moyen, le coût fixe moyen, et enfin le coût marginal. هذه الكيستيون رقم 1. الكيستيون رقم 2 déterminer l'expression de la fonction l'offre، يعني نحددو la fonction de l'offre. Troisième question, si le prix est de 40 كيساوي 40 درهم، calculer le profit total بالنسبة لهذا البرودكتور هذا. على بركة الله نبداو لا سوليسيون. نبداو بالسؤال رقم 1. دونك لو كو فيكس حنا كنعرفوا بان لو كو توتال، دونك هذه راه فونكسيون ديال الكو توتال، وهذه راه لو كو توتال، هذه لو كو توتال، دونك هذا لو كو توتال. دونك تنعرفوا بان لو كو توتال كيساوي لو كو فاريابل زائد لو كو فيكس، هذه معروفه. كنعرفوا بان الكو فيكس كيبقى فيكس ما كيتبدلش، يعني هو الثابت. الكو فاريابل كيكون متغير، يعني اوتوماتيكمون كو فيكس هو هاد 10 هادي الثابته هو الكو فيكس. هادشي اللي باقي هنايا هو لو كو فاريابل. لو كو فاريابل هو 4 كي أس 2 ناقص 2 كي. ديما الكو فيكس هو داك العدد الثابت، داك العدد اللي ثابت، مفيش هاد لا كونتيتي. ولو كو فاريابل داكشي اللي باقي. دونك شوفوا دابا لو كو موين. لو كو موين شنو هو؟ هو لو كو توتال مقسوم على لا كونتيتي، يعني ان لو كو موين غنشدو هاد لا فونكسيون دو كو توتال نقسمو على كي، جميع هادو كل واحد فيهم نقسمو على كي، يعني غنشد 4 كي أس 2 غنقسم على لا كونتيتي ناقص 2 كي مقسومة على لا كونتيتي زائد 10 مقسوم على لا كونتيتي. ونبدا نختزل. دونك هنا كي غتمشي مع كي، يعني ان الكو موين 4 كي أس 2 على كي هي 4 كي ناقص 2 كي غتمشي مع كي يبقى ناقص 2، وهذه زائد 10 على كي غتبقى بحال هكا. دابا لو كو فيكس موين، لو كو فيكس موين هو لو كو فيكس على لا كونتيتي. لو كو فيكس راه ديجا حسبناه، لو كو فيكس موين، لو كو فيكس لقينا فيه 10، يعني 10 على لا كونتيتي، دونك اوتوماتيكمون هذا هو الكو فيكس موين. لو كو فاريابل موين، لو كو فاريابل موين ممكن تسدو لو كو فاريابل وتقسموه على لا كونتيتي، ولا اوتوماتيكمون حنا كيقول عارفين بان ممكن هذه طريقه، يعني تشدو الكو فاريابل وتقسموه على لا كونتيتي. ها هو الكو فاريابل هو هذا، تقسموه على لا كونتيتي، يعني 4 كي أس 2 مقسوم على لا كونتيتي هي 4 كي، وناقص 2 كي مقسوم على الكونتيتي هي ناقص 2. هذه طريقة. الطريقة الأخرى حنا كنعرفوا أن الكو موين هو الكو فاريابل موين زائد لو كو فيكس موين. دونك الكو فيكس يعني هذا راه داخل فيه الكو فيكس وكو فاريابل، دونك اوتوماتيك هذا هو الكو فيكس، هذا هو الكو فيكس، يعني الكو فاريابل بقى هو هذا. داكشي اللي خرج ليا نيت. دابا الكو موين مارجينال. الكو مارجينال هو الاشتقاق ديال لو كو توتال، يعني نشتقوا هاد لا فونكسيون دو كو توتال بارابور لا كونتيتي. دونك الاشتقاق ديال 4 كي أس 2، يعني نشتقوا هاد 4 كي أس 2 ناقص 2 كي زائد 10، نشتقوها بيان سور بارابور لا كونتيتي هو لو فاريابل. دونك الاشتقاق ديال كي أس 2 هو 2 في 4 يعني 8 كي ناقص 2 يعني كي 1 وهادي 0. دونك هذا هو الكو مارجينال. الكو مارجينال دونك لو كو مارجينال هو 8 كي ناقص 2، دونك هذا هو الكو مارجينال، وهذا نحتاجوه.
D'abord, question numéro 2. Déterminer la fonction de l'offre. Parce que déterminer la fonction de l'offre, bien sûr, toujours كنبدا من la condition de maximisation de profit. شنو هو الكونديسيون دو ماكسيميزاسيون دو بروفيت؟ الكونديسيون دو ماكسيميزاسيون دو بروفيت هو خص البري كيساوي الكو مارجينال. كنبدا بهاد لا فورميل هادي. الكو مارجينال ديجا حسبتو هو 8 كي ناقص 2 كيساوي البري. دونك لا فونكسيون دوفر راه ديما لا كونتيتي بارابور البري، ديما كيكون على هذا الشكل هذا. دونك غنبدا من هادي. دونك حنا بغينا الفورميل ديال لا كونتيتي. دونك شنو غندير؟ هاد جوج غندير لهيه. دونك غيخرج تبقى لي 8 كي بي زائد 2. هاد جوج مشات لي تغيرت الاشاره ديالها. دونك لا كونتيتي هي بي زائد 2 مقسوم على 8. ممكن نبسط اكثر، يعني نقسم هاد المقام، يعني غتبقى لي هنا 1 على 8 بي زائد 2 على 8 هي 1 على 4. دونك هذه هي لا فونكسيون دو لوفر. على طريقة سهلة باش كتحدد لا فونكسيون دو لوفر. فونكسيون دو لوفر، طريقة سهلة باش كتحدد لا فونكسيون دو لوفر. هذا إلا كانت هذا عندنا واحد المعادله من الدرجه الاولى. اما الا كانت من الدرجه الثانيه ديك الساعات راه كنبغي نحسب لاندا وفيها شويه ديال التخربيق، انا نحسب واش انا اكور تيرم ولا لون تيرم باش نحسبوا هذيك لا سو دو فورميتور ولا لا سو دو رونتابيليتي. ان شاء الله غنخدم لكم تمرين دابا غير كسامبل اللي خدمت معكم. دونك هذه هي لا فونكسيون. دونك نمشيو دابا لا كيستيون نيميرو 3، نكالكيلي لو بروفي توتال. دونك لو بروفي اش كيساوي؟ لو بروفي هو لو روسيت توتال moins le coût total. Recette totale moins le coût total. Donc le recette total qui يساوي هو la quantité اللي هي كي étoile مضروبة في البري. هذا هو الغوسيت توتال. والكو توتال راه بيان سور ديال كي étoile. هذا الكو توتال راه ديال كي étoile. دونك دابا لا كونتيتي، دابا كيفاش كنحسب لا كونتيتي؟ لا كونتيتي هي لا كونتيتي نيسيسير بور لا ماكسيميزاسيون دو بروفيت. انا ديجا عندي لا فونكسيون دو لوفر، ها هو يعني نعوض البري بديك القيمه اللي عطاني. شحال عطانا في البري؟ 40. دونك نحسبوا 1 على 8 نضربوها في 40 ونضربوها نزيدوا لها عفوا 1 على 4. دونك عطاتني 5.25. دونك هي كي ايطوال. دونك نحسبوا لو روسيت توتال. لو روسيت توتال هو 5.25 مضروبه في 40 البري راه ديجا عطيه ليا، غتساوي ليا دونك غتساوي ليا هادي كتساوي 210. دونك هي 210. دونك هادي هي بالنسبه لهاد كو توتال. كو توتال دو كي ايطوال، يعني نحسبوا الكو توتال ديال 5.25. يعني دابا هنا غنجي نعوضوا بلاصه لا كونتيتي 5.25 نعوضوهم، يعني 4 مضروبه 5.25 وكاري ناقص 2 مضروبة في 5.25 زائد 10. نحسبوها ها هي. كنعوضو غير هذاك كي ايطوال اللي لقينا. هذيك لان كي ايطوال شنو هاد كي ايطوال؟ هي لا كونتيتي نيسيسير بور لا ماكسيميزاسيون دو بروفي، وكتحدد بهذه الطريقه هذه باش كنحدوها. غير دابا بعض المرات هما كيعطيوك القيمه ديال البري، الا عطاتكم القيمه ديال البري تعوضوا البري هنا وتجبدوا كي ايطوال. دونك إلا جينا حسبناها تخرج لنا 109.75. دونك يعني أن لو بروفي هو الغوسيت توتال لقينا فيه 210 ناقص لو كو توتال 109.75. دونك غيخرج ليا هو 100.25. اش كتلاحظوا؟ عندنا هاد البروفي بوزيتيف، دونك عندنا واحد لو غان ولا واحد البينيفيس. دونك لونتربريز ولا هاد البروديكتور رياليز واحد لو غان. باغ اكزومبل لقينا هذا نيجاتيف يعني كيرياليزي واحد لو بيرت. دونك نتمنى انكم استفدتوا من هذا الاكزرسيس. ان شاء الله نحاول نزيد لكم تمارين اخرين بالنسبه سواء بور لا فونكسيون
de la production, pour les coûts de production, pour la fonction de l'offre. غنحاول نخدم معكم بزاف ديال التمارين في هادشي، وان شاء الله ندير لكم حتى دي كي سي ام باش تفهموا اكثر هاد الماتير ديال الميكرو ايكونومي كيف ما شرحت لكم. خدمت معكم الميكرو ايكونومي ديال السيمستر 1. كان معكم الاستاذ كريم ايكونوميست، والى اللقاء في ارتقاء المثل تعالى.